خميشوني. الموسم الثاني من برنامج الله أكبر. عيني يا عيني. الله لله الحمد. على الصلاة يا اخوي كيفكم؟ بسم الله الرحمن الرحيم. إذا الشمس كورت وإذا النجوم انكدرت وإذا الجبال سيرت وإذا العشار عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. الله والله بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت. علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رحمن يا رحيم. وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا. الله فعلا جل الصانع يا أستاذ رسالة، والله جل الصانع. يا سلام جل الصانع. يا سلام يا سلام. سلم ونعم سلمك الله. رب اغفر لي. آمين يا رب يا رب يا رب. رب اغفر لي يا رب. اي والله يا رب. ولوالدي. الله. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات. يا رب يا رب يا رب يا رب. تزيد الظالم. میخوای بیام برات میگشت دادم؟
يا رب يا رب. ولا تزد الظالمين إلا تبارا. الله. ونؤدي جوائق السميان.